طيبة ان شاء الله. مساء الخير، السلام عليكم. كلمة الوزير، كلمة يا سيدي. انت كيفاش يقولوا 1 2 3 vive l'Algérie، وان شاء الله نديو la coupe هذه ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. طيبة ان شاء الله. مساء الخير، السلام عليكم. كلمة الوزير، كلمة يا سيدي. انت كيفاش يقولوا 1 2 3 vive l'Algérie، وان شاء الله نديو la coupe هذه ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. طيبة ان شاء الله. مساء الخير، السلام عليكم. كلمة الوزير، كلمة يا سيدي. انت كيفاش يقولوا 1 2 3 vive l'Algérie، وان شاء الله نديو la coupe هذه ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله.